هذا الاخ عباس من خارج العراق دزلنا 325 عيديات للايتام. احنا راح نوزعهن ونوثق لك الموضوع وندز لك ارقام الايتام همين حتى تتاكد منهم. تعال عمر، انشاء التليفون. يمك، ظل يمك حي، ظل يمك، ظل يمك، ظل يمك. ورقم تليفونك على السريع عمر. يلا. ايه عمي، 778، ايه، هذا شغال رقمك؟ هذا انزل عمر، الله وياك حبيبي، الله وياك يا عمر. تعال عمي، تحية تحية، طلعنا لك عمي. ها شنو؟ ها. وين رقم تليفونك عمي؟ رد لي بسرعة. عمرو، انتم شنو؟ ايه. 1 ايه. 9 ايه. 5 ايه. 4 ايه. 3 2. تعال عمي، تعال. لا، شو اسمه؟ شنو؟ وين رقم تليفونكم؟ لو على شنو اسمه ابوك؟ رد الرقم 0 7 8 5 ايه. 7 3 ايه. 7 3. 7 3 2 4. رد لي 0 7 8. 0 7 8 5 7 3 2. إيه. 7 3 2 4. هاي هاي.